شاء الله la vidéo تاعي تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ندير لكم مدينة القاضي القبيلي نزوق القاضي، bien sûr على الطريقة التقليدية، كل واحد كيفاش يديرو، بصح انا نديرو على طريقه يما ربي يحفظها. donc نروحو للمقادير. normalement القيس تاع الكيلو، بصح كيلو غرام فرينه يخرج كمية كبيرة، donc قسمت المقادير. هنا درت رطل الفرينة، نص paquet خميره كيميائية، شوية ملح، وكاس اتاي تاع الزيت. انا عندي هذا الكبير donc ما عمرتوش بزاف. donc كي ديروا الكيلو فرينه ديروا كاس اتاي، هذوك الصغار تاع القهاوي، كاس اتاي صغير تاع الزيت. انا هذا بزاف كبير، ماشي القيس تاع هذاك صغير، ماشي كيف كيف، donc ما عمرتوش بزاف. voilà، اذا عندكم كيما هذا، اذا درتو كيلو عمروه بزاف، عمروه حتى الفوق. voilà، والماء bien sûr باش نطم العجينة. تعيط القبيليت سي غرض الفرينة، ازقن paquet la levure، شوية الملح، الكاس تاع الزيت، وحيد ومن تجمع la pâte. كي تجمع تجغا ترس تجغا ترس pardon تجغا ترس مليح. ومن بعد نقول خاطر ما تمسل الا قد تقلوها ميريا كان وتحب انا مزوغ ولا تحب انا ديراجيا. donc كيقري المحل الريغي القوت سيخدمو سكسو سكسو بزرام تستيا كان ما كان له افيد عيوده. donc سي la routine داك الوقت تسكنا مزوغ الخضير وقت تسرسغ داغني ثمنت سوا وقت تثمنت توالي مثمنتني. donc نزوير مزوغ القضية مثلا هذاك من la vidéo تمنت وحيد مزوغ القضية au même temps. donc كي دايني ثيد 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 جمعه la pâte قلقه تما تقورنت مليح مليح الا قد تطفي مانيس اتجرك تشكاف نديرها في sachet تاع بلاستيك، نخليها ترتاح حتى مور المغرب باش نحلها، ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نحلوها و même temps نقليوها. البنات صحة فطوركم، راني وليت خليت la pâte تاعي ارتاحت bien comme il faut، ولات سهلة كي حليتها. شوفوا كيفاش حليتها، حليتها رقيقه، شوفوا حليتها رقيقه هذا فوق الطبلة هكذا باش نديرو اشرطه هكذا كبار، لازم يكونوا كبار. هذه جبتها، شوفوا جبتها حتى لهيه. دوك نبداو نقليوها، تشوفوا الطريقة تاعي. نزيد لكم وحده، راني نحي في، شوفوا ندير له هكذا الزيت حتى كتنفخ. شوفوا شفتوا هذا نحش بهاد الكونفلي هكا، ومن بعد تقلبها. ها نسكر الزيت، ندير له هكذا الزيت. voilà يتلف برك وقلبيه. شوفوا voilà هكذا باش ما يحليش. ندير له الزيت، نخليه هكذا ندورو باش يطيب، باش يطيب لي من الداخل. شوفوا كيفاش يتنفخ، شوفوا voilà نخليه في جهة. شوفوا كيفاش يتنفخ ولا بدا كي ت gonfler. هات هذا نمشي كتالي ولا نمشي كتالي، هذا نمشي كتالي. هذا نجد يزوي. نجد يزويغ هذا نكس. هذا هي نمزو القضية هاكي تخدمين نكاد كمل غير يدي قيمان، ومن بعد نواف نواليا طبق تقديم. هاتا هي الوغ المزوغ القاضي تاعي كيفاش نقولوا. ها شوفوا كيفاش جا. voilà راني درت اتاي هاو العسل، شوفوا كيفاش جاني، جاي يكرمش. ندير له عسل من فوق، شوفوا كيفاش جا العسل، ندير له العسل من فوق. شوفوا انا سخنته شوية parce que جاني بزاف ثقيل، سخنته. voilà شهيتكم في الجنة. شوفوا كيفاش جا مقرمش الداخل. شوفوا شوفوا، شفتوا كيفاش جاني يتقرمش. voilà هذا انا مكيديفا يتقرمش، هذا ذي المس داخل. هذا ان شاء الله هاك تعجب بين زمي غاس كمله. ان شاء الله هاك تعجب مزوغ القاضي داكلاو. هات انت الدنيا. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله، وصحة سحوركم.